السلام عليكم متابعي قناة آنت الفتنس أو العنتيل للياقة البدنية. معكم إيهاب الطنطاوي، والنهارده هيبقى معانا موضوع مسلي شوية وفي فايدة، عشان ما تفتكرش إن الفيديو ده ملوش أي لازمة. طبعا انتوا شفتوا الصورة بتاعت الفيديو عليها ذا روك. طبعا احنا للأسف ذا روك مش معانا النهارده عشان يقدم الفيديو، بس أتمنى إن أنا أكون قايم بالواجب. الفيديو النهارده هنتكلم فيه ازاي ترقص صدرك، او ازاي ترقص عضلات صدرك، او ازاي تحرك صدرك. ليه الفيديو ده ممكن يكون مهم؟ قبل ما نبدا ازاي ممكن تعمل كده اقول لك ليه الفيديو ده ممكن يكون مهم. لان انت لما بتعمل الحركه دي بتقوي التواصل ما بين دماغك والعضله. لما التواصل ما بين الدماغ والعضله بيقوى بتقدر ان انت تستهدف العضله اكتر، وبتقدر انت وانت بتتمرن عليها تشدها بشكل اكبر. ولما تشدها بشكل اكبر انت كده بتزود الضغط عليها، فده بيزود النمو بتاعها، فده بيؤدي لضخامه في العضله. يعني عضلتك بتضخمها بمجرد ان انت عرفت ازاي تتحكم بيها بدماغك صح. دلوقتي هنخش في موضوع ازاي ممكن تحركها، او ازاي ممكن توصل للتحكم ما بين الدماغ والعضله بالشكل ده. اول حاجه، انا من متابعين المصارعه ومن عشاق المصارعه. كنت وانا عندي مثلا 12 سنه او 13 سنه، كان ساعتها في العداوه ما بين جون سينا وذا روك. لو انت بتتفرج على المصارعه، ذا روك كان منزل فيلم جديد، وهو كان في مشهد وهو بيهز عضلات صدره، بيحرك عضلات صدره. فجون سينا طبعا استلمه وتحفيل وقعد يهزر عليه، طبعا عشان الموضوع المصارعه والدراما ده، وعشان نزود العداوه ما بينهم. لكن انا اختلفت مع جون سينا في النقطه دي، ولقيت ان الموضوع شويه حلو او شويه روش. حبيت ان انا اتعلم ازاي يتعمل، وما لقيتش حد يقول لي ازاي تتعمل. ففضلت اجرب مع نفسي لغايه ما وصلت للنقطه اللي انا ممكن ابدا منها تدريب عشان اوصل للنقطه دي او الموضوع ده. طبعا في ناس كتير هتستخف بالموضوع ده، لكن زي ما قلت لكم ليه فوائد تانية. وفي ناس يعني كتيره نفسها انها توصل للحركه دي. في ناس كتيره بتيجي لي في الجيم مثلا لما بيشوفوني بعملها بيقول لي بتعملها ازاي، علمني. بعلمهم او بوريهم النقطه اللي هقول لكم دلوقتي، وممكن يعني في يومها بيعملوها. بلاقي في نفس اللحظه اول ما وصل للوصله اللي انا محتاجه يوصل لها على طول ابتدى يعمل التمرين. في ناس مثلا ممكن ياخد منها اسبوع، في ناس ترجع لي بعد بشهر بلاقيها بتعملها ممكن حتى احسن مني. ازاي ممكن توصل للنقطه دي؟ هقرب من الكاميرا شويه، عايزك تركز على الحته دي. الحته دي فيها عصب. لو انت قدرت توصل للعصب ده، هو ده لما تيجي تقفل ايدك بيتحرك. عايزك بقى تتعود على الحركه بتاعته. في البدايه المنظر معاك هيبقى عامل كده، هتبقى يعني ممكن بتعمل كده او على الخفيف قوي. لكن الحركه دي هي نقطه البدايه بتاعتك. نبعد شويه عن الكاميرا تاني. دي نقطه البدايه بتاعتك. طول ما انت بتعود نفسك على الحركه دي، لو بتعملها مثلا بتطلع معاك كده بالشد، نقطه الشد من هنا. لو مش عارف انت تتحركها خالص، حاول انت تحرك ايدك هتلاقيها بتشد لوحدها، يعني بتشد تلقائيا لوحدها. بعدين حاول تضغط النقطه اللي هي بتبدا منها الشد، وانت يعني تشتغل بدماغك من غير ما تحرك ايدك. لو قربت ايدك برضه ده هيساعدك، لان انت بتقرب ايدك بيبقى فيه يعني بيبقى اسهل ان انت تعملها غير لما تبقى ايدك بعيده. مجرد ما انت تعمل مثلا الحركه البسيطه دي كده، انت حطيت رجلك على اول الطريق. كل يوم عايزك تعمل الموضوع ده مثلا مره في اليوم. لو افتكرت ما تعملها مثلا مره في اليوم، اعمل بس واحد اثنين ثلاثه. كل يوم هتلاقي نفسك ابتديت تتحكم بشكل اكبر. يعني مثلا هبدا كده، بعدين هبدا الاقي نفسي ابتديت اعمل كده، بعدين هوصل للمرحله دي. مش لازم يبقى عندك عضله صدر كبيره عشان تعرف تهز صدرك. انا اعرف ناس كتيره معايا في الجيم رفيعين قوي، مجرد ما اتعلموا بقوا بيهزوا العضله كلها، حتى مع انها رفيعه جدا عندهم او مش ضخمه. فانت مش محتاج ان يكون عندك صدر كبير عشان تعرف تعمل الحركه دي. كل اللي انت محتاجه ان انت تقوي التواصل ما بين دماغك وما بين العضله. ودي هيبقى برضه هنجيب فيديوهات تانية ازاي ممكن تقوي التواصل ما بين دماغك وبين عضلات تانية غير عضله الصدر، عشان لما تيجي تتمرن عليها تعرف تستهدفها بشكل اكبر وتحط عليها ضغط اكبر، بحيث ان انت العضله تنمو بشكل احسن. كان معكم ايهاب الطنطاوي، شكرا على مشاهدتكم والسلام عليكم. اهلا بيك، متشكر جدا ان انت كملت الفيديو لغايه دلوقتي. يا ريت تكتب لي تعليق ان انت كملته، دي حاجه تسعدني جدا. لو حابب تتفرج على كمان فيديوهات دي حاجه تسعدني اكتر. عندك الفيديو ده مثلا حلو جدا، اسال نجرب. عندك الفيديو ده برضه جامد، لو حابب تتفرج عليه يا ريت تشترك في القناه، تفعل الجرس، تسيب لنا لايك. السلام عليكم.